ونعود مشاهدينا مرة أخرى لموقعنا على الإنترنت وموضوع آخر في صفحة الصحة، وهذه المرة هو عن العلاج بالقراءة. وفي هذا الموضوع العنوان يقول: هل تحسن قراءة الكتب الصحة العقلية والذهنية للفرد؟ وعندما تزداد في التفاصيل، يعني يقول الموضوع: عندما تزداد المصاعب في حياتنا فإن الحل يكمن في القراءة. قد يبدو الأمر غير بديهي، لكن الجلوس ومطالعة عمل أدبي جيد قد يكون أفضل وسيلة يلجأ إليها الفرد. والسؤال هو: كيف تساعدك قراءة الكتب في إعادة التوازن لنفسك؟ وهذا السؤال أطرحه الآن على ضيفتي من الجدة في السعودية، الدكتورة أمل الحامد، الكاتبة والاختصاصية النفسية. دكتورة أمل، كيف تساعد القراءة على مواجهة المشاكل النفسية؟ مساء الخير. مساء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء، القراءة تعتبر بمعناها الاصطلاحي هي صرف الدماغ عن المشاكل، معناها الاصطلاحي. كيف عد سؤال مرة أخرى لو سمحت؟ يعني كيف تساعد القراءة على إعادة التوازن لنفس القارئ أو لنفس الإنسان، التوازن النفسي؟ نعم، القراءة هي تفاعل مع الكلمات. هناك منطقة في الدماغ عندما تقرأ تصرف دماغك عن المشاكل، بالتالي تحفز الذاكرة على أن تصرف النظر عن المشاكل. في القرون الوسطى كان هناك علاج يسمى العلاج بالروح. كان هناك الأخصائيون النفسيون في نهاية المرحلة العلاجية يعطون المرضى كتب. هذه الكتب كانت تجعل المريض يتفاعل مع شخصيات الرواية، بالتالي هو ينصرف نظره عن المشكلة ويتفاعل مع شخصيات الرواية أو القصة. عندما يتفاعل مع شخصيات الرواية هو بالتالي قوى وصقل مهاراته الاجتماعية، بالتالي تحفز هذا القارئ، بالتالي استطاع أن يخرج بمخارج عن مشكلته، أصبح يتعامل أكثر مع مشكلاته الاجتماعية. ولكن دكتورة، هل هناك كتب الكتب كما تعلمين أنواع، والروايات حتى أنواع. هل هناك روايات معينة أو كتب معينة تساعد أكثر في إعادة التوازن للنفس عن غيرها؟ يعني مثلا الروايات العاطفية مقابل روايات الرعب مثلا أو الجريمة. في كتب، يعني في كتب مثلا رواية إليف شافاق. هذه رواية روحية نفسية تحفز على القراءة. الآن عندي رواية لإلبرت جلبلت اسمها الطعام صلاة حب. هذه الرواية قرأتها. هذه الرواية عالجت الكاتبة نفسها من مشاكلها التي كانت تعانيها. هي بالتالي عالجت نفسها بالقراءة وخرجت من مشاكلها عن طريق أوكي، تفضلي أكملي. طيب، أوكي. أيضا كذلك القراءة كما نعرف أنها طب دكتورة، فيما يتعلق نعم. بالقراءة، نعم. تفضلي أكملي. نعم، القراءة عندما نقول أن القراءة هي إبحار مع الكلمات، نقصد هنا أن القراءة نفسها بحد ذاتها هي تعتبر عطلة للدماغ من المشاغل الحياة وتعتبر استرخاء. في عام 2016 اكتشفوا علماء النفس في جامعة أوهايو أن البرامج التلفزيونية تعطيك وقتا أو تعطيك استرخاء معين لمشاكلك الذهنية واضطرابات العمل وهذه الأمور. في هذه السنة اكتشفوا أن القراءة تساعد أكثر على الاسترخاء وصرف الذهن عن المشاكل. أيضا القراءة اكتشفوا أن هناك مناطق في الدماغ كلما تحفزت هذه المناطق كلما أطالت عمر الإنسان، قلت من حياته بالوفاة. الإنسان عندما لا يقرأ، الدماغ كالعضلة، الإنسان عندما لا يقرأ تتعطل عضلات الدماغ، فقد يصاب بالخرف، تدهور في العمليات المعرفية، يعني عارف كيف؟ فبالتالي القراءة بحر كبير. دكتورة أمل الحامد من جدة، شكرا جزيلا لك.
مشاهدينا، كانت تلك أبرز المواضيع التي لفتت انتباهكم على موقعنا bbcarabic.com. يمكنكم أيضا استعراض